السلام عليكم. اليوم عندنا plat ديال بلح البحر او بوزروك بالقشور ديالو غنطيبوه اليوم. خاصكم تبقاو معايا حتى الاخر باش نوريكم المراحل كامله. راه ساهل، ما غتشبروش فيه الوقت، ومن ابسط الاشياء اللي يمكن لك توجدها في اخر ساعه. بقاو معايا حتى الاخر باش نطيبوا مع بعض بوزروك او بلح البحر. وما تنساونيش من ال partage وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد، واللايكات لايكات. واللي اول مرة كيشوف القناة مرحبا بين معنا، ما تنساش الاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلك كل جديد. وشكرا لكم والدعم ديالكم، ورمضان سعيد، الله يدخلوا عليكم وعلينا بالصحة والسلامة وراحة البال. واخا راه قرب يمشي، ما بقى فيه مسكين والو. الله يعطيكم صحيحتكم. اذا اجيو معايا للمطبخ وبقاو معايا حتى الاخر، اكيد غتعجبكم. السلام عليكم. اليوم غنديروا واحد الاكلة الجميع كيبغيها، كنظن ان الجميع كيبغيها، المهم حنا كنبغيوها بزاف، بوزروك او بلح البحر. جابوا لي بال coquille ديالو بعد ما حكيته، خاصو يتحك مزيان، نتوما كتشوفوا حتى ولا محكوك مزيان، كيتحك يا اما بالحلفه ديال السلك ولا بالشيته، تتحك مزيان. وديك الساعة غنديروا ليه واحد شرموله بسيطة، ماشي شرموله ولكن شي حاجة بسيطة باش كيجي لذيذ، باش خاصو يتفتح. ولكن هنا راه شفتو تفتح غير في الغسيل. ولكن حنا غنلدوه وغنزلوه، البلا ديالو كيجي غزال وكيجي لذيذ بزاف. تبعوا معايا حتى الاخر باش نوريكم المراحل، اكيد كلشي غتعجبو وغتجربوها وتقولوا لي شنو رايكم. ما تنساوش لي اول مرة كيشاهد القناة يتفضل معنا بالاشتراك وتفعيل الجرس باش يوصل الجديد، يوصلك كل جديد. وما تنساش ال partage ولايكات لايكات ثم لايكات. وعواشركم مبروكه، ورمضان مشى ما بقى فيه والو. سعدات غير اللي دار شي اجر فيه واللي صلى صلاته، الحمد لله على كل حال. باش غنحضروا البلح البحر ديالنا او بوزروك، غنحتاجوا واحد البروه، واحد البصله صغيرة، ومعلقة ديال الزبدة. عندنا هنا الملحة، اللي بغى يدير، انا غندير هاد الملحة، اللي بغى يدير الملحة العادية، انا حيت انا كنستعمل هاد الملحة، والقليل من الفلفل الاسود او الابزار، واحد العريشه ديال الزعتر، هذه الزعتره طرية يلا كتيبس، وواحد العريش ديال الازير، وعندنا هنايا ورقة سيدنا موسى، وواحد طريف ديال سكينجبير طري. هانتوما كتشوفوا بصله، بورو، زبدة، معلقه ديال الزبدة، الزعتر، ورقة سيدنا موسى، الازير او اكليل الجبل، واحد طريف ديال ال gingembre او الزنجبيل الطري، الفلفل الاسود والملحه، وشوية ديال الزيت البلدية. ناخذ واحد طنجره نديرو معلقه ديال الزبدة، والقليل ديال الزيت البلدية. بعد ما تذوب الزبدة نضيفوا عليها هنا البورو والبصله، البورو او ال poireau او الكرات. خليوها تتقلى مزيان. وما نساوش هنا معلقه ديال الثومه مطحونه، نسيت ما قلتهاش لكم في الاول. هذه الثومه اللي فايته طحنت معاكم شحال هادي. خليوه الخليط حتى تهبط مزيان. تولي لينا البصله شفافة. بعد ما طابت لينا البصله هانتوما بدات كتحمر كاع، غنضيفوا عليها الماء كيغلي، الماء اللي خليناه كيغلي دابا غنضيفو عليها. منين نضيفو الماء نضيفو عليه ورقة سيدنا موسى والزعتر والازير، ونحكو هاد الطريف ديال الجنجبر ديال الزنجبيل. نضيف القليل من الابزار، اللي بغى الحار يدير الهريسه، انا ما كنبغيش الحار، اللي بغى الحار يدير الهريسه راه كتجي زوينة. ونضيفوا القليل من الملحة. نحركوا الخليط ديالنا ونضيفوا عليه بلح البحر او بوزروق. نخلطوه باش تدخل فيه ديك العطريه مزيان، داك ال bouillon يجي في البوزروك مزيان. غنغطيو عليه واحد شوية وها هو واجد. نغطيو عليه يغلي واحد شوية. بعد ما غلى مزيان نضيفو عليه شوية ديال المعدنوس. بلح البحر ديالنا هو واجد. ملي كيغلي مزيان كناخذوا واحد الليمونه حامضه كنعصروها، ها هي حامضه هنا كاملة كنعصروها وكنضيفوها عليه. نقدموه بالصحة والراحة مع واحد شوية ديال المعدنوس فوق منه، وبصحتكم. وبالصحة والراحة.